السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Among Us. قبل ما يبدا المقطع شكرا لكم على الدعم في المقطع اللي راح، المقطع اللي قبلها بعد. الله يسعدكم على الدعم الرهيب. خلينا نوصل هذا المقطع 20,000 like، كذا تكونون راضين على المقطع باذن الله. المقطع باذن الله انه بيعجبكم. قنوات الشباب اللي معي في ال description، like، اشتراك. استمتع بالمقطع. ايش تبي؟ بوخر وخر. كلاش حركات، عارفه. وش عارف الحركات؟ عارفك يا كلاش، عارفك. قاعد يقول لي تعال تعال، مسكين. إيش تبي فيني؟ اذا مت ناوي كلاش. ها والله خلاص بروح بتقارد. هلا خلودي. هلا بوستات. okay. okay خلود. ايوه. خالد خالد ايش وضعك؟ اصبر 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 اصبر. وش السالفة؟ يا عيال صوتوا على خالد عقش سلوم يا عيال. بسرعة، خالد سلوم. صوتوا على خالد عقش سلوم. بسرعة. دقيقة، لا، مين شافني؟ لا. مين شافني؟ عقش. محمد. انا شايفك عقش. تبغى تطلع ما قدرت. لان اول شيء خالد ما مكانك؟ مدبي. مدبي. مزيد. بس انا شفت صراحة. محمد جيم كل ما مريت مكان يشوف في ناس كثيرين يطلع منه ويروح جهة ثانية. انا الصراحة بديت اشك في محمد جيم. سلوم انت صوتت على مين؟ انا صوتت على محمد والله. انا وانت وعادل. GG GG. تعال تعال يا ورد. والله صدتم صيده، صدتم صيده. ينين ينين. ايه سلوم تعال. ها تعال شوي شوي. ايش تبي؟ والله اني اخاف منك. ها اخر كلاش. خلص cooldown اجل. كلمة اذن. لا تعال. ايه اخر. لا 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 سلم. يا عيال توني شايف عقش. ثواني، خالد وسلوم كانوا مع هذا ذنبي اسطواني. إيه، انا توني تارك عقش. عقش كان في ال med bay وانا طلعت من ال med bay لا ما ورحت كان في ال med bay يا حبيبي، انا الوحيد الا كان في ال med bay. ما حولي. انا med bay. طيب انا med bay. خالد أنا خالد med bay معك. وين الجثة؟ وين الجثة؟ كافيتيريا كافيتيريا. شلون med bay عندي وانت اللي مصوت و انا كنت محبوس معك med bay، تسوي scan كنت انت. هلا والله شباب. راح اقول شيء. هلا والله. ذبحني ها؟ لا دبلون تكفون. لا ما عليك، تعال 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 فوق فوق على اليمين في الكافيتيريا. يلا يلا. ما حد يلقى جثتك. يلا تعال. والله شكلها بنذبح. يا ساتر. السلام عليكم. عليكم السلام. طيب ما عندي شيء اقوله، بس وين ما كنتم؟ والله انا وريان security. انا وعادل كافيتيريا فوق على اليمين. فالسيب حق ال security خليك دقيقة يعني. زي التصويت حسبت اني مت تقطع ام القهر. دعوة. والله اني خايف. يا احمد ربك انا جاني في وجهي خالد. خوف. طيب الجثة في storage. storage فوز كثير من ذا تحت يمين يسار. الله لاني يعين مريت من عنده ما لقيت شيء. من مسوي report اللي راح؟ البنزين ما اذبحك ما اذبحك. اوه ذي ما خلص. لا يقلع من القهر. يا عيال اقلع من القهر. محمد جيم قبل لا يموت. يقلع من القهر. اسمع واحد يقول يقلع من القهر. ايه محمد. اسمع اسمع. ايه انا كملوا. اسمع اسمع، محمد جيم قبل ال game الماضي، مو بالماضي لا اللي قبله، بداية اول round. طيب. قال اذا مت ترى محمد فوز، وهذه لا هو كان عندي، لا تسولف. كان لحظة عندي قبل لحظة شيء. يا عيال يا عيال في imposter ين، في double kill. انا اعتذر يا محمد، انا اعتذر ب XP حسبوها. اصبر سلوم سلوم. شوف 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 اماكن. انا شفت اثنين في ذا الكافيتيريا، مين كانوا؟ انا وسلطان كانوا جنبي على طول، وانا كنت في ال med bay امشي، اول ما دخلت الكافيتيريا لقيت الجثة ولقيت اثنين جايينها بعد. انت سلوم كنت بال med bay؟ كنت بال med bay؟ انا كنت في شو اسمه طريق ال med bay جاي، ما دخلت ال med bay. طب دقيقة دقيقة، ما شفت احد يطلع من ال med bay؟ لا. من وين جاي؟ انا جاي من ال security، كان عندي ريان. او ريان مات. سلوم يا اخوان. طيب يا اخوان كنا عندنا ال admin. اصبر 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 اصبر. ايوه خل مزكس يتكلم. كنا عند ال admin ال log، انا ومحمد كانت النور طافية. ايوه بعدين شفنا عند ال security كذا فلاش. وطبعا اذا صار فلاش يعني واحد مات هناك. okay. وانت إيه. كنا نحسبك سويت vent لل med bay، بس انك قلت انك جاي من security. طيب. اختصرت لنا وقلت انك كنت هناك. okay طيب، ابرر ولا ما ابرر؟ طب برر. برر. طيب برر، شوف، برر. انا وخالد ماشيين ورايحين لل electric، مخلصين المهمة، انتم ما كنتم موجودين. احنا في عادل وين ال admin. كان طيب؟ اي أنا انت في ال admin، وكلاش ليش ما تجي تصلح كهرب على كلامك؟ عادل وين؟ تقدر تذبح ما ادري. انا وكلاش في ال weapons كنا فوق. وتنحاش. الحمد لله اننا ال admin. ما رحنا صلحنا الكهرب، قفطنا. طيب شباب شباب شباب. الآد اصبر. والله وضحت، قسم بالله وضحت، والله العظيم. تقول إنه أنا؟ مزكس ومحمد فواز. ايوه. بكره تندم يا قني. يا رجال طب اسود سالفة. يلا باقي مزكس. يلا ذا اللي من ذا اللي يسكر بيبان يا عيال؟ اشغال امنا. الثاني مزكس. تبون إيه، اصوت؟ الثاني تبون مزك. اصوت؟ تبون اصوت؟ اصوت. لا خلينا نخلص مهمات. نخلص مهمات. ليه؟ impostor يا سبك، ما يمديك تذبحني لانهم ليه؟ شاكين فيني. ما يمديكم تذبحوني عشانهم شاكين فيني. القم من impostor لانك رجال. يا عيال ما ادري okay هشوى. سلوم سلوم. مم. بذبح كلاش. ابي كلاش. سلوم وخالد وين اختفوا؟ what؟ صوت انا اثبت لك انه مو انا وصوت عليه الحين، وانا محمد لا، لا، فواز. لا. ثواني محمد لا. فواز ما تحش فيني وانت ميت. قفلتوا اللمبات. الكهرباء انا صلحته كهرب. وواحد كان طيب. يخرب علي. ايه. في إيه. فسويت meeting عشان صوت على مزكس. كلاش يبغى يطلع احد عشان يفوز، واضحة. طيب دقيقة تبون دقيقة تصوت دقيقة. عليه؟ طيب اصبر، تو تقول خالد وسلوم، الحين رميت على كلاش. لا. ليه؟ ما قلت خالد سلوم. الا انت قايل مع محمد فواز. ال meeting اللي راح إلا. تقصد؟ الا قايله انت. إيه لكم انت كاتبين عليه وانا اقول لكم انه مو بهو. طيب دقيقة okay. دقيقة. هي خلونا نحلها بطريقة نظامية. كلاش على مين تصوت؟ مزكس. صوت عليه. صوت. طيب عادل. لا احد يصوت بالدور، صوت. يلا يلا عادل يلا على مين؟ بالدور يا شباب. انا شاك في اثنين بس بصوت على مزكس. على وش صوت سلوم؟ على مزكس. okay GG. خالد طيب. خالد خالد صوت، خلص. خلنا نفوز خلنا بسرعة. نخسر. خالد خلنا نفوز عادل. بسرعة. خالد، خالد خالد بدأت تراك توتر. اخلص. طولتها وهي قصيرة، خلاص فزنا. يلا. يلا. يا اخي ابي اذبح. كلاش. شباب ما في glitch يخليني impostor. ايه هاي حركاته. كلاش اول فريسة. تكفى لا تذبحني، تكفى تكفى لا تذبحني. ايه تعال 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 بركات منورين الجدد. تعال يلا تعال تعال تعال. يا الله يخرش العدو. كمل اغنيتك. يا عيال طيب. يا عيال، شفت شيء؟ هلا. شفت شيء من الخرشه، شافني قدامه وانخرش. طيب بيسلوم طالع من vent إيه، ال weapons. اصبر اصبر. ايوه. ايوه وين طلع منه؟ طالع من vent ال weapons. انا عندي ال shield من يا طيب، الخرشة انا دخل. عندي ال shield يا طيب، ما تحط تهمه علي عشانك ما شفت اللون. طيب احد يشهد انك عند shield؟ خالد شايفني. خالد شايفك؟ ايه خالد خالد شايفك. أنا شفته وكلاش بال storage. إيه وكلاش. شايف أوه، كلاش بال storage. ميت، كلاش ميت. ايه. طيب قبل ال report بكم؟ شلون قبل؟ يمكن 20 ثانية. شايف باليوتيوب ذي تجيب شاهد ميت لما يتكلم، معروف هذه. خالد نكب نفسه. يلا. يا في الجاي. اسكت بس جبتها يا 6-6. من هو؟ سلوم. ايه تأكدت. حطها في يا طيب، انا رايح مخلص مهمة الزبالة اللي في ال O2. يعني ما شفت الجثة يعني. طيب في الزبالة ما شفت الجثة. ما شفت ولا جثة. يعني في اثنين لازم انا رايح ل admin، انا رايح ل admin. خالد سلوم الاثنين ذول لازم واحد منهم يا ينتهي. عيال اسمع اسمع انا صدق قلت لكم صدق السالفة. ريان ليش انا؟ صدق طيب، ترى صدق أتناقش. فلت مني صدق. ليش حاطه فيني؟ انا خلصت مهمة ال O2 وجيت ودخلت storage وشافني خالد وانا راجع على فوق ال admin، جت تصويت يقول ما شفت جثة. كيف شفت جثة؟ واضح انه self report، يعني مالي دخل انا. وين انت تقول مهمة زبالة، هم تقول جمع ال O2 مدري ايش. ايه ال O2 فيها كيف؟ زبالة. انا صوت. يا عيال لا كون. لا قوة الا بالله. سبيكة انت سبيكة كلهم impostor يتهور. ايه اثنين impostor وال third عاد الله اعلم من هو. هلا هلا. روح هلا والله خالد. لا تصلح لا تصلح. ايه تعال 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 تعال. راح اذبح اذبح راح اذبح. تعال اذبح 3 2 1 جو. ايوه اذبح اذبح خالد. خالد سلوم. ايه خالد سلوم. قايل لكم من اليوم. انا جاي اصلح شو اسمه قايل ذا. لكم من اليوم، قايل لكم خالد ما صدقني. يا اصبر اصبر. التحريات يلا شوف. يلا. ريان، الحين اصبر اصبر اصبر. اول شيء ثاني report self. اول شيء. طيب انا ما ادري، انا ما ادري أسمع، أنا أسمع. خلصتوا؟ انا impostor خالد، بيكس بي ترى. ما impostor، ومع السلامة انتم game. لا يا ابوي ما هو بيكس بي سلوم، انا اشوفك يا ابوي. حلو. يا اذبحني يلا. وش ذبحني؟ اشغلتونا. طيب يا شباب انا مخي ضايع يا شباب. اخيرا يا شيخ اخيرا. خالد ها تدري ان عندي cooldown بي عشان يفوز. اما أيوة. والله عندي cooldown ثانيتين وقاعد تتكلم وانت عندهم. انا واشوف ما نفس خلص الكود معي يا- انا خلاص.